اهلا الغزالات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. توحشتوني ولا لا؟ انا توحشتكم ورجعت معكم من جديد. اليوم غنمشيو للشرق كيف ما كتشوفوا. وجدت معكم الفلافل بواحد الصلصه رائعة كتجي كتحمق. الا تشوفوا معايا المقادير، طريقه التحضير. كنحتاج الحمص اللي ضروري كنكونوا رقدناه من بعد على الاقل 8 السوايع البنات، كنأكد عليها. من بعد كنصفيو. كنحتاجوا واحد البصله كبيرة عادية والبصله الخضاريه، ضروري من البصله الخضاريه. وكنحتاج واحد الزلافه ديال القزبر والمعدنوس، كنحتاج الثومه خير الله شي 6 ولا 7، الكمون، التحميره والفلفل الاحمر، قزبر كارم، شوية ديال البزار ومليحه وخميره ديال الحلويات، ولا تقدروا تعوضوها بالصودا، ومعلقة كبيرة ديال الفورص او النشا. في واحد الخلاط ولا هنا خديت الروبو، كندير الحمص، كندير نزيد عليه الثومه، تقريبا شي 7 الفروعه ديال الثومه والبصله. وضروري البنات تناكد عليكم ديروا البصله. وهنا تقريبا شي زلافه ديال القزبر ومعدنوس. اول حاجة كنطحنوا، حنا كنطحنوا البنات وحنا كنقلبوا كنشوفوا كيفاش يعني نخلطوا المكونات. من بعد كنزيدوا العطريه كيف ما قلت لكم، المليحه، البزار، الخرقوم، عفوا ماشي الخرقوم، التحميره، ومعلقة صغيرة ديال البيكر ديال خميره الحلويات ولا بيكربونات الصودا، ممكن تعوضوه، كيعطي ديك التفشفيشه الفلافل كيف ما قلت لكم. ومن بعد كنعاودوا ثاني نطحنوا البنات، وحنا كنطحنوا حنا عيننا ميزاننا، ما خصناش نطحنوا بزاف حتى تنيلو، ضروري يبقاو هذوك بحال الكسكسو ولا بحال السميده، المهم ما يطحنش بزاف. صافي كيف ما كتشوفوا انا درت واحد الكمية كبيرة، من بعد كنديرها هنا في واحد ال bol. ومن بعد كان هاد الكمية تقدروا ديروها غير في الثلاجة، راه كيبقى شي 4 ايام ولا 5 ايام كاع. صافي من بعد كيف ما شفتوا كنكورهم. دابا غادي نمشيو للصلصه. كناخذ واحد دانون مسوس، ومن بعد كندير الطحينه. هنا الناس اللي هنا في ايطاليا خديتها من عند الجزار. صافي من بعد كنزيد يعني واحد الكمية، انا البنات ديما عيني ميزاني، كندير واحد معلقه صغيرة، معلقه كبيرة ديال الحامض مليحة، وكندير شوية ديال البزار، ممكن تضيفوا حتى شوية ديال الثوم غبرة الا كان كيعجبكم، وكنخفوها بواحد شوية ديال الماء باش تجينا خفيفة. هنا كيف ما كتشوفوا كنبدا نكور وكنحط. الا بغيتو ممكن كيف ما قلت لكم من ديروهم في الثلاجة باش يقصاحوا لنا شوية ويشدوا. صافي من بعد كنبدا نقليهم، كندير واحد الزيت غزير. هنا البنات كنت صايمه، بغيت غير نصور معكم واحد شوية بسرعة. العافية البنات تكون شوية خفيفة، ما تكونش مجهده بزاف، باش يطيبوا لنا حتى من الداخل، كيجيو فلافل رائعين احسن من اللي كيتباعوا، كيحمقوا. هنا البنات راه بانوا في الفيديو شوية محروقين، ولكن vraiment كيجيو واعرين. الا كنت كنستاهل كثروا لي من حركة explore، وكنتمنىكم تجربوهم، كيجيو كيحمقوا. بالسلامة عليكم.